السلام عليكم الشباب، كي دايرين؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد او عطر جديد. كما كتشوفوا قدامكم القضية مذهبه، القضية زوينه. شوفوا العطر اللي جبت لكم الدراري، The Kingdom من لطافه، البديل ديال Le Male Elixir. شوفوا الدراري غير الزجاجة بعدا كي دايرة ديال العطر، كي دايرة تقول لكم بان العطر راه ملي غتشموه راه تقولوا شنو هادشي، ريحه واعره. شوف شنو يديروا لهم هنايا اللعيبات هادو بحال الجواهر كيبريو. القرعة راه ثقيلة الاخوان باش تعرفوا المملكه. شوفوا غير ال packaging فاش كتجي 100 ml فيها، كتحل هاد اللعيبة كتلقى هاد القالب هذا ديال الريحه. صراحة عطر زوين. كاين ال code-barres باش تعرفوا بان d'origine، كاين العلامة المائيه، كاين هاد الكتابة اللي داروا جديد هنايا بحال شي تعريف ديال العطر. صراحة تقديم زوين، تقديم زوين، وحتى العطر رائع. نتمنى انكم تجربوه، واللي مجربوه يخلينا في commentaire. مرحبا بكم.